والوضع سيء والله علي، ومبارح جانا صاروخ على الدار. شوف شوف دمارات بشار الاسد، شوف والله العظيم ما عندنا مازوت، والله حق لتر المازوت حقه 250، بنزين ما في، إذا من وجد حقه 500 لتر وما عم نلاقيه. يعني ما في عندنا تدفئة وحطب ما في، الله عشو عم نتدفى. يعني ضيقة وشغل ما في. بعين الله.